مخبوطه ببهارات خاصة بينا. طبعا حتى يصير بي crispy ممتاز، نجيبه بمي بارد، نرجعه بالطحين، وهيج حاله يريد يسبح بالزيت. وهسه نسبحها بالزيت. وطبعا هذا اللي بالزيت مال الطحين اللي تشوفون قدامكم، الطحين من يصير بالزيت لازم شوية يقلب لونه. هسه راح اضيف لك هنا أنا طماطه، شوية مخلل، اضيف لك الخس، اخر شيء ال finger. اجي هنا أنا عاد على الزنجر. طبعا هنا ما اخلي بيها قطعه واحدة، انا تجي بيها قطعتين. راح اخلي لك اياه شوي spicy jalapeno حسب الاختيار، صوص باربيكيو بالجبن الشيدر. هسه كمل عندنا الزنجر، وكل هذا ب 3000 بس. وهسه نذوق هذا الشبح، شوف طعمه. تحكي لك على الجبن، على ال jalapeno، اولي يا ابي مو طبيعي.